السلام عليكم، c'est Guil 31، ça fait plaisir de vous voir. صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير. اليوم راني باغي ندير un petit، كيما نقول لك، spécialité تاعي نديرها كل يوم، باغي نهديها لخويا ارمونيكس، ودوك ان شاء الله دوك يعرفها شهية وحاجه بنينه نحبوها حنا الجزائريين. دوك نشوفوا هاد spécialité. تبغي بزاف فرماج، نموت عليها فرماج. غادي نقول لكم شهية ناكلوها مع الشوربه. كاين اللي يبغيها طويله، كاين يبغيها carrée. البوراك، gouda، cheddar، fromage fondu، chef يجي معاها. ارمونيكس غادي نعمرها بال fromage كويس. ما نساوش نديرو الطابليه، عارفين، ها نديرو الطابليه ياه، نوسخوش القش ونبداو نبريباريو هاد ال spécialité. عرفتو شي؟ عرفتو؟ دوك تعرفوا، هذا تعرفوا سهلة بالك، كل يوم تضربوها كل يوم. بسم الله. هاي alors عرفتوا واش هي البوراك؟ انا ندير brick ديال حارين. المشكل تاعهم حارين هادو، يجو لاصقين شويه. هنا غادي نقلعوها غير بشويه، نقلعوها غير بشويه. مسقه تقطع يا بنتي، مسقه تقطع، مسقه. ها بدات تقطع، ها بدات تقطع، ها بدات تقطع. قطعناها شوية، معليش معليش معليش. باش نقول لكم عليها، كاين شحال من واحد يسقسيني على البوراك تاعي كيفاش نبريباري. صحابي في الخدمه، صحابي، ونحكي لهم كيفاش نبريباري البوراك. هذه هي l'occasion باش يشوفوا كيفاش نبريباري البوراك. ال dédicace تاني صاحبي امين شاوش باش يتبع الخطوات. نزيدو نكملو. نسيت القزبر، نموت على القزبر في البوراك. كاين نعطش ونبغي نكون نقصر مع ال PC. كاين une boisson mystérieuse تعلمتها من عند صاحبي، نموت عليها، c'est الموزايا وال concentré تاع la réglisse. تشوفوها هنايا، concentré تاع réglisse مع موزايا nature. باش نقول لك اخويا بنينه. alors الديول تاعنا لازم تحرزو الديول باش ما يتشمخش، دوك يتشمخ غادي يتقطع لك. لازم نولي ندير la pâte ولا ندير la pâte، ندير la purée pommes de terre. la purée تاع pommes de terre فيها شوية توم، قزبر، وشوية بصله مرحيه، شوية مرحيه. alors نزيدو un peu de sel، نديرو une pincée تاع un peu de sel parce que راهي sans sel، راهي sans sel، نديرها sans sel. alors نديرو la viande hachée تاع ال viande hachée، c'est une histoire. ال viande hachée انا ما نبغيهاش خضرا، كاين اللي طايبه، كاين اللي يبغي يديرها طايبه يديرها في البريك ولا في البوراك. انا نبغيها خضرا، صافي. من بعد مين نقليها غادي طيب مع البوراكه وديرها un goût différent على تكون طايبه وحدها. alors ندير الكبده تاعي viande hachée، voilà. alors نديرو الزيتون، نديرو الزيتون، ها الزيتون تاعنا بزاف، يوم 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 يوم. نزيدو، نبغي نزيد شوية زيتون كحل يطلق بنا. ارمونيكس ça va te plaire وسهلة، تنجم ديرها وحدك، ماهيش حاجة، c'est pas sorcier، فاهم. بنينة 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 والله يا بنينة بزاف. alors دروك. نمرسها غير شوية هكا، نشوفو الزيت الى راه حامي. شوفوا الزيت الى راه حامي خلاص حما، d'accord. نوجدو la râpe تاعنا باش نرابيو الفرماج تاعنا. Alors وحده بيض bien sûr تغسلوه، نديرو شوية قزبر، بغيها فيه الريحة تاع قزبر. نديرو فاصل اشهاري، le temps الزيت تحمى، نديرو تحمى. Alors الفاصل الاشهاري تاعنا غادي نجيبو la réglisse تاعنا، extrait de réglisse, concentré de réglisse et citron, d'accord. نديرو à peu près une cuillère, une petite cuillère, une cuillère à café, une cuillère à café. نجيبو de l'eau gazeuse, واو، de l'eau gazeuse. يا خويا يا خويا، حاجة واش نقول لكم اخوتي، بصحة عليكم. نزيدها شوية، c'est un peu concentré، نزيدها شوية un peu de citron. واش نقول لك، c'est un peu spécial. Alors البوراكه تاعنا نديرو شوية، نخلطو شوية الفرامج. ها نم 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 نم، هذا غودا. نديرو شوية mélange cheddar، dommage pas عندي fromage rouge، نزيدو fromage rouge، voilà بزاف. نديرو un creux، un cratère، نديرو un creux الداخل باش حبه البيضة ما تهربلناش، d'accord. Voilà البيضة نحطوها هنا، وات. Alors هذه تجي هاك، voilà نبلعوها منا، غادي نبلعوها منا. دروك خصنا نقلوها، d'accord. نحطوها في القلا، نزيدوها شوية نار ما قاويه، نزيدو لها النار ما قاويه، ما تنقصولهاش النار parce que ما غاديش تطيب لكم مليح. Alors البوراكه تاعنا طابت، نقلعوها تنشف شوية من الزيت. Voilà نخلوها تنشف شوية من الزيت. ايوا مونيس راهي طابت، دوك نشوفو دروك c'est moment de vérité، نشوفو الداخل le contenu كي راه داير. Alors راهي تطرطق، راهي تطرطق. عبالك هو حاجة شابه في البريك، ملي تلقى ال jaune d'œuf عاد cru عاد طايب، ماهوش طايب. Voilà c'est ça. C'est encore un peu chaud. عاد حامية. نديرو ال dégustation تاعنا فيها double fromage. Big brick. يبنن خويا، والله لا يبنن. واش نقول لك، تهلاو في روحكم. Merci pour le visionnage. الى عجبتكم la vidéo ديروا un pouce bleu، ça fait vraiment plaisir. ديروا شويه un pouce bleu، ديروا شويه commentez شويه la réaction même négative، y a aucun problème، c'est constructif، y a pas de problème. تهلاو في بعضيكم. À la prochaine vidéo. Merci.